السلام عليكم ورحمة الله. صبحكم الله بالخير جميع. اليوم عندي طريقة تبديل أو تغيير أو إصلاح فيش الكمبروسر لسيارة شيفروليه أفيو. طبعا الفيش عندي هنا مكسور وسبق أن احترق أو شي، جاه حرارة ولا لقيت له فيش قطع غيار أو شي، فتقدر تبدله أو يعني تمشي حالك بأي شي ثاني. طبعا هذا الفيش وهذه القطع اللي داخله فكيتها منه، وهذا الأدوات المستخدمة عندي زرادية وقطاعة، مفك، قطاعة صغيرة، شطرطون، سلك كهرب، وعندي الأسلاك هذه أو الوصلات حقت محول الزنن. أخذتها لأن الوصلات تقريبا نفس حجم أو مقاس الفيش الأساسي أو الأصلي. وعندي هنا عازل حق أسلاك، أخذت لون أزرق وأحمر. وبسم الله نبدأ الطريقة. طبعا التوصيل سهل ما يبغى له شي، تجيب السلك كهرب، أخذت لون أسود مع أحمر، تفصلهم من الوسط. وتجرح الأسلاك، رؤوس السلك من الجهتين كلها. يصير شكله كذا. الحين عشان نوصل الأسلاك مع الرؤوس الثانية، تفرد طرف السلك زي كذا، يعني حسب تجربتي التوصيل هذا نفع معي يعني. إلا بإمكانك تستخدم الكاوية أو شو اللحام عشان ما ينفك بعدين. نجيب الوصلات هذه، طبعا الربلة الصفراء هذه يمكن ما أحتاجها، بشيلها. حتى الكلبس هذا أقدر أستغني عنه، ما أحتاجه. وتصير كذا. الحين نوصل كل طرف بالآخر.
طبق الطريقة هذه مع باقي الأطراف. طبعا تطلع معنا بالشكل هذا. الحين نحط اللي هو العازل. الحين لفيت العازل عليه أو دخلته في وسطه. تستخدم ولاعة الحين عشان يمسك العازل على السلك. تستخدم ولاعة، أو إذا عندك المسدس حراري لا بس. نستخدمه على كل العازل. نفس الشي مع السلك الثاني الأسود أو السالب، نفس الطريقة. هذه نتيجة بعد ما لبسنا العازل صار معنا كذا. أفضل عشان تميز بين السالب والموجب، يكون لونين مختلفين. وإن شاء الله الحين نتوجه تركيبها في السيارة مع بعض إن شاء الله. طبعا هنا الفيش القديم، هذا السلك حقه كان شوي صعب، لكن بجتهد إن شاء الله لحد ما أصلحه. طبعا توصيل عادي، توصل الطرفين مع بعض. والأفياس اللي أوريتكم إياها توصلها في الجهة هذه. نوضحها شوي. الجهة هذه أعتقد واضح. أوصلها إن شاء الله وأجرب إن شاء الله يضبط معي إن شاء الله. طبعا في الأماكن الضيقة أفضل إنك تلف التيب أو الشطرطون كذا عشان تقدر تلف على مكان السلك أو التوصيل. الحمد لله الطريقة ناجحة 100% إن شاء الله. ركبت العازل أو الحناجر هذه، ركبت الأفياس في مكانها. أجرب الشغل الحين إن شاء الله. هذه صوت طقة الكمبروسر، معناته شغال إن شاء الله. الحمد لله الطريقة إن شاء الله ناجحة، أفضل من إنك تقعد كذا في هذا الحر وكذا. تضبط وضعك، تتصرف على بال ما تلقى لك فيش أو تكمل، يعني يكون معك على طول. وبس هذا اللي كان عندي اليوم. أتمنى منكم الدعم والكل يستفيد، والله يوفقنا وإياكم، ورمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله.